العظيم. وشوف اخويا نمشيو للفقصه. حمزة. لاعبين مع تمشي لل championnat. ما عرفتش شتك اخويا. حمزه، انت قلبنا عليك هاد الايامات، شتك غادي مزيان، ان شاء الله ترجعوا لك مره. خصك تشوف ال championnat اخويا، راه ما مفهوماش اخويا نبيل. نبيل. وكيطراو فيها شي حوايج ماشي هما هذوك اخويا نبيل، بلا ما تدوينا فيهم. والله حق الله. الا الفقصه والله كنتفرجوا العظيم. في واحد التحكيم عرفتي كيدير دابا هي. ما صافي. ودابا بلا ما ودابا كنشوفوا فيه شي حوايج كوارث كارثية اخويا نبيل، غندويو عليها غنجبدوها السطح. لا لا. والله. لا بلاتي ديال بركان بلا ما ندويو عليه. شكون تبع فما شنو صاحبي ديك نهضروا الحمراء عاوتاني. ديال شهاب صاحبي، راه حشومه صاحبي، ترى ميري صاحبي صافي طاح ماشي طاح، هاي قيس هذيك الكره يبغي يزيد خطوة واحدة اخرى يطيح بوحدو بلا ما يضرب في شهاب، نحيدو شهاب نسوبريمي وغادي يطيح. تخرج صاحبي يقول بحمراء صاحبي، هذا ما كيعنيش على ان بركان ما كتستاهلش تربح. دارت ماتش فهمتيني، مزيان. داروا ماتش كبير اصاحبي، راه ربحوا كاع الخصوم المباشره. كيستاهلوا زعما في تيرانو. في تيرانهم، في انتظار باقي المباريات. باقي عندهم الماتش عندهم جاي. الصحاح، مازال عندهم جوج لي ماتشات. فار. كان راه ربحات الخصوم المباشرة انا ما ديالهم. كرهتش ديك اللقطة نديو كاس العالم دابا، نشوفوا شنو غيقولوا لينا وعبد شو الله. حتى البيلانتي ديال حمودان راه ما تيتعطاش حتى هو صاحبي، واش لا تقول les arbitres واش ما كيتفرجوش اصاحبي؟ ما فهمت انا والله ما فهمت والله. صافي حمزه، شتك باغي دي champion انت. لا انا كنشوف، انا ما عنديش باش ندي اخويا نبيل، فهمني انا ولكن راه تنتقاتل. عندك 3 points ما بينك وبين الاول. تنتقاتل اخويا نبيل، l'effectif باقي عندي عندك la شويه. chance بدي ال champion. l'effectif عندي شوية متحتح، عندي الوليدات يلا بداو ولكن عندك تيفيقوا. واحد la chance اخويا. عندي شي وليدات يلا بداو تيفيقوا، عندي مدرب trois تيتقاتل تيتقاتل مع ال groupe، فهمتيني. عندك 3 points حمزه وعندهم ماتش بيناتهم. عندهم بيناتهم بركان و les FAR. والله يسر، هادشي اللي كاين. الله يعادلهم. ميسي عارف راسو اش غيدير. الله يخسرهم وخاصك جوج. تربح اخويا حمزه يعقوب منصور. وانت يعقوب منصور وما صعيب. شوف، وما صعيب. يعقوب منصور. oui. ما صعيب. يا في تيرانهم يا في تيرانك، ديما ديما صعيب. خاص ربحتي يعقوب منصور تبقى في غادي في la course تقدر، ولكن لا تجيب شي résultat بحال شي ماتش اثنين ولا خسرتي الله يحفظ راه صافي ها ودع. اودي انت كتشوف les choix عندي limités اخويا سعيد، عندي لعابه مبليسين، عندي لعابه مابقاوش دايرين. بلاتي حمزه، بزاف ديال ولكن الامور حمزة أصاحبي. شوف، نقدر نقول لك واحد القضيه، نقدر نقول لك والله نقدر ولكن نربح. ولكن مع نبي شفنا شوية الرجاء. شتي الروح. شفتي الروح اكثر، فهمتي؟ شتي الروح. هما راه نفس les choix. شتي la discipline. هما اللي عندك. شتي la discipline، شوية د la verticalité، بنادم تيقلب على ال poteau واخا ما كايناش جوده اخويا سعيد. ما بقاش داك البيق بيق وتبقى ما كاينش داك ال rythme المطحطح، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ تبقى تدور فيها تدور، صافي سير وقلب ديك عاوتاني. la possession stérile، فهمتيني ما كت ولينا كنشوفوا الدراري كيدخلوا كره وكتسنى عاوتاني وتريكوبيري، فهمتي؟ صافا شويه. ما كاين ما عندكش des choix صحاح. voilà la ligne ديال la défense ديالك من بعد ما كانت صحيحه وكانت هي مصدر الامان ديالك، دابا ولات شوية مريضه، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ ما بقاتش بنفس. عندك العملود تبارك الله كيدير ماتشات مزيانين وكيجتهد بزاف. وكيماركي. الله يعطيه الصحه. كنتمنى ان شاء الله على ان نستافدوا من هاد المباريات اللي عند الخصوم و surtout تبقى تربح. والماس اليوم راه الدراري داروا ماتش كبير، والله الا تقاتلوا تبارك الله، ما بغاتهمش الكره. واخا عندي بعض العتاب على الادارة التقنية حتى هي، على quelques choix، على واحد التحفظ وعلى طريقه اللعب ولات. عندك السوبر بن جديدة كيقدر يفك لك الماتشات اخويا نبيل، الله يعطيه الصحه. Mais كنتمنى ان شاء الله على ان الدراري يداركوا تا هما هاد les deux matchs هادو اللي جاو ماتش مع الوداد دابا. هاد جوج ماتشات هادو اللي باقيين، هاد جوج ماتشات اللي جايين هادو. بال niveau اللي تنشوف في الوداد عطيني رباح الماس، انا باش ما نكذبش انا وحق الله العظيم دابا خليتكم تهضرتوا وانا ودخلت لي الوداد. حيت غدوها باجازه خويا سعيد، جبد انت وجبد كلشي. لا خاص انا تنتمنى اخويا، خصنا صافي ال championnat مشات، باش ما نكذبش عليك نقول لك باقي عندي امال، باقي عندي ما نكذبش عليك انا والله ما كرهت كل espoirs اللي عند نصير غنطلعهم نلعبوا بهم اخويا، والله الا حسن لي من شي لعابه تنتفرج فيهم دابا. تميكس تخلي شي وحدين تما يا خويا سعيد، تنتفرج فيهم دابا، تخلي شي وحدين. هذاك الشيء اللي تفرجت فيه والاغلبيه تحيدوا اكثر من الماتش ديال الفتح اخويا، 3 passes ما كايناش. عندك. شوف. اللي بغيتي تقولوا غادي تقول شنو اللعابه ما مخلصينش. اللعابه راه عندهم contrat ديالهم اخويا حمزه، غتاخذ فلوس، كتاخذ فلوس وتتلعب على ال tenue، تدخل لعب ترى تقاتل وخسر، والله ما يبقى فيا في الحال. الاخر تمشي تدعي الوداد وتتفرج والوداد أخويا. غتخلص. اسمح لي، هادشي اللي تنقول لك تتفرج ديما شي اخويا لعبة. نبيل، ما تمثيلي تقولش- مع الوداد. ما تقولش لي اخويا اسمح اللاعب ما لي. مخلص. مخلص اخويا غتخلص، حمزة. دابا ما غتخلص. تضيع درهم. انا متفق شوف، معك. غتخلص. ودرهم ما غير هو. تضيعش فيها غتخلص اخويا أخويا نبيل، درهم ما نبيل. تضيعش فيها. ولكن كاينين شي لعابه راه ماشي الله يسهل عليهم، ما عمرني وقفت شي واحد في رزقو انا، ولكن راه حشومه يلعبوا في الوداد اصاحبي. غنسميهم لك، غنولي نحشم نسمي عباد الله، راه بلا ما نسميه هو راه عارف راسو. حشومه اصاحبي، واش trois passes ما كايناش؟ trois passes. ونيت اللعابه واش لاعبين بوحدهم؟ ما عرفتش اخويا حمزه، من جديدة داروا اللي بغاو عباد الله، تذكر ردة الفعل ديالهم. بن جديدة عبيد تيبان لك كانوا حابس صحاح. الماتش اللي فات، هذا الماتش ما حابسش. علاش؟ علاش ما حابس؟ اخويا راه تتشوف شي حاجة بحال شي حاجة ماشي هي هذيك اخويا حمزة في الوداد. نجدد ما نجددش، ما نحبسش. ها النوري ما لاعبش، ما تكونفوكاش. فهمتش وشنو كاينة هذا السيبة. الشيء. واش الله يرحم لك الوالدين، راه هادشي نهار اللي نهار واقع. نهار نوري نجي نحسب لك يا حمزه، نجي نعطيك كيلعب ماتش جوج ماتش. اسمح لي السيبة هادشي. كاينة كاين السيبه كاين حمزة. ال défenseur اخويا هذاك كاين الوافي. السيبة. الله يسمح راه لي ما نبقاو منه، هذاك ندويو الوافي بزاف. راه حشومه صاحبي. اشوف راه من نهار واش هي من سيبة؟ نهار جا حمزه، واش هي من سيبة؟ نهار خلينا نكمل. واش هي سيبه مفتعله؟ راه من نهار حمزه. واش هذا سؤال؟ هذا سؤال انا نعطيه لك، واش هي الله سيبه أعلم. مفتعله؟ الله اعلم. انا من النهار خرج الرئيس وقال لك جا عندي بن عبيد وبغى prime باش يلعبوا باش يربحوا، راه تما صافي قرا الفاتحة اخويا حمزة على هذا العام. ما تبقاش تعاود دور تشوف الوداد هذا العام. فاش خرجوا اسرار ديال ال vestiaire. صافي ريف، انتم لعابه عارفين احسن مني بزاف اخويا حمزه، ما تبقاش تشوف بيناتهم حكا prime. انت شنو هو؟ راه كاع اللعابه كيلعبوا على رزقهم هذا. واش عباد الله عطيهم البريمات غادي يدخلوا يتقاتلوا معاك. واش motivation تتسمى هذاك؟ وتجي عندي تقول لي هذا الماتش لا ربحتي عندك واحد 10000 درهم. ترى راه فابريس. ندخل نحط عيني انايا، فهمني يا صاحبي. فابريس كيدخل عند الناصري بوحدو، كيجي كيقول ليه، كيدخل عند الناصري كيقول ليه راه الجنون ديالي جاو عندي اليوم قالوا لي راه غتماركي جوج ولكن راه خصنا 3000 دولار. وحق الله العظيم في اخبار قلت هاد لا. اللعيبة. لا، ما في اخبار، ما عرفتش تمشي هاد الاخبار. واه كنقول لك شنو كاين، كيفاش ما جيت الاخبار؟ واش حنا هي باش يجاوبوا الناصري. كيقول لي شو سير تفاهم مع دوك الجنون ديالك، قول لهم ينقصوا نعطيكم 2000 دولار. كيقول لي صافي انا نمشي نتفاهم معاهم، وكيرجع عنده كيقول ليه راه تفاهمت مع الجنون ديالي، قال لك صافي 2000 دولار مزيانه، راه غنماركي جوج اليوم. كيجي الناصري كيسبق لي يقول لي هاك عطاهم 1000، والناصري عايق به وفهمني. معاه في هذاك ال délire غادي ديالو. معاه في داكشي كتماركي سير اش قالوا لك الجنون ترى ديالو فابريس قادر هذاك. فيها. ترى فابريس هذاك. كيمشي كيماركي جوج. واش كيسبق ليه 1000، كيقول لي هاك. عرفتي السمية اللي قلتيها؟ فابريس هذاك. فابريس اصاحبي. ما عندوش ها هو. ما عندوش جناب. ها هو اخويا حمزه، ها هو كيماركي على قبل الفلوس ومن بعد كيماركي ليا، ياك ولا لا اخويا حمزه؟ ها هو كياخذ الفلوس باش لما تيكون عندك رؤساء ملتزمين اخويا. ها هو ملتزم معاك، يقول لك سير ماركي ليا. رؤساء ملتزمين عطيني. وكيتحاوروا مع اللعابه ديالهم وقراب المجموعه، اخويا نبيل واقف على فرقته، هذاك النتائج كتكون. بغيت نسولك دابا اخا نبيل، دابا دوك les espoirs اللي دايرين résultat مزيانه تبارك الله مع نصير، وانت خاصك تصيفط لعابه وبغيتي تجيب لعابه اللي ما تلقاهمش، خاص اي فرقه عندها لعاب مزيان ما بغيتش تعطيك لعاب دابا ديال les espoirs مزيان. دابا اسمع لي علاش؟ أخويا. هذاك les espoirs، اسمعني اخويا يعني ما خاصك تقاطعنيش. تطلع النصير ديالو ولا؟ اسمع، لا اسمعني، نقدر نطلع شي أبو نصير ديالو. اسمع، شي اربعة اللعابه، خمسة اللعابه، نحكي على الناس ما نعطيهمش فرصة ديالهم. علاش؟ حيت انت عاوتاني قلتيها نص الهضرة، دابا تطلع فرقه واش غتطلع بمدرب ديالها خويا وما سعيد؟ كراش نحطهم كاملين انا بنصير بكردي ديالهم الله ونحطهم يسهل يلعبوا هادشي اللي بقاو، اربعة الماتشات اللي عليك. بقاو. الله يرحم والدينا. يلعبوا كاملين، علاش لا؟ ما يستاهلوش. غير هو الوداد راه باقا حسابيا مازال كاينه في ال championnat. كندويو على حسابيا اخويا سعيد، حسابيا. بهاد ال niveau. راه عندك اربعة الماتشات، مالك اصاحبي؟ 12 نقطة وانت بينك وبين الاولى تسعود. بهاد ال niveau. مالك؟ بهاد ال niveau. اصاحبي حمزه، لا لا. واش بهاد ال niveau؟ واش حسابيا اخويا نبيل سعيد؟ وانت خسرتي في تيرانك وخسرتي في خارج تيرانك. انا ما تنقول اخويا سعيد. صعيب صعيب بهاد ال niveau اخويا. وما تعرفش الجمهور واحد باقي اللي كان طامع عندك اخويا نبيل، واحد باقي اللي كان طامع عندك يكلاسي الجمهور. واحد اللي كان عندك فيه الضوء يخطف شي ثالث ولا يخطف داروا رابع ولا يخطف ثاني ولا يخطف premier، اش بغيتي اصاحبي؟ حسابيا هو علاش بغيتي تخرجوا من حمزة الأرض؟ ماشي على نخرج، راه كيبان دابا لك. حمزة شوف. وانا فهمتكم في كدويو الدراري وانا متفق معكم 200%. ما كيبقاش عندك حتى الخاطر فين بدات تفكر. ما كاينش، ما كاين والو، ما كاين باش. تبقى تقول حكا راه حسابيا. اسمع، راك كنتي انت والرجاء 43 43، الرجاء دابا ولات 49. 49 52. 6 points اللي ضيعتيها انت فابور. علاش بغيتي تقول لي تنافس؟ ها قولي علاش بغيت تلعب؟ ال championnat صعيبة عليك. الراجل اللي مطحطحين كنتي يلاه كنتي معاهم 43. ودابا ولاو 49 وانت 43. هادو الراجل اللي ماشي en forme. ما كندويش على شي راجا en forme. وانت لعب مع الماس اللي طامعه، واش طلع بهذاك ال niveau ديالك الماس تبغي تزاقل معاك؟ اسمح لي ما راه خسر ماتش ديالها، راه لاعب على صعيب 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 ال niveau ديال الوداد بهذا اللي تنشوفو. الماس حتى هي عندها 49، حتى هي كتسنى التعثر ديال كتسنى الجيش وكتسنى البركان والجيش يتعادلوا باش تطلع حتى هي مع الرجاء ولاو 52. نفس la situation ديال الرجاء هي ديال البركان هي ديال شي مازال الوداد كون ربحوا هاد deux matchs اخويا حمزة وبقاو تابعين الراجا مع 49 نقدر نقول لك باقا كاين اللي كيضرك اخويا صعيب تلعب على deuxième ولا troisième، اما دابا راه cinquième. اللي كيضرك اخويا سعيد، واش فهمتي؟ صعيب سعيد اللي trois ou six points مع اللي قدامك سعيد خويا. ال groupe باش تلعب ما كاينش. وراه هذا هو زياش مشى دار عملية مسكين، واحسن لاعب كان عندك لشي marquer لك الهنوري راه ماتش كيلعب ماتش ما كيلعبش، ما عرفتش انا شنو الحالة الصحية ديالو. حاله خويا ما بقاش ضريع الوداد. خويا سعيد انا اللي كيضرك بصح في الوداد ماشي هاد la saison، اللي كيضرك بصح هو مستقبل الوداد. واش الوداد غتبقى بهذا الرئيس؟ ودابا الوداد الى الوداد ما بقاش الرئيس، شكون اللي غيجي؟ شكون اللي غيجي يهز المسؤولية ديال الوداد؟ شكون اللي غيجي يكون قد؟ اسمعني، ها هو رئيس جا، وراه يمكن بلاتي، ها هو رئيس جا باغي الوداد، واش تحيد هادشي كامل عاوتاني وتجيب وسير ليتي؟ وراه يمكن حيت هاد اللعابه هادو نفس العادة مسينين.